السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي اتم صحة واحسن حال. النهاردة هنعمل عصير البرتقال بالجزر، عصير الخير لشهر الخير. هنعمل النهاردة طريقة البرتقال بالجزر، بس هنعمله النهاردة بطريقة مختلفة خالص عن كل مرة احنا كنا بنعمله فيها، ودي الطريقة الأحسن والأفضل. أنا جربتها بقالي سنين بعملها، طعمها في منتهى الجمال، مش بيبوظ ومش بيمرر، وما بتلاقيش طعمه ملسع ولا طعمه غريب لما بيقعد فترة في الفريزر. الطريقة بتاعتنا النهاردة سهلة وبسيطة جدا، وعايزة منكم لايك وشير وسبسكرايب للقناة، واللي أول مرة يشوف قناتي يشترك ويفعل زر الجرس علشان يوصلوا إشعار بكل فيديو جديد بننزله. حبايب قلبي، أنا معايا هنا بصوا كيلو من الجزر، ده كيلو جزر، ومعايا هنا 4 كيلو برتقان. البرتقان دوت اللي هو البرتقان البلدي اللي احنا بنعصره اهو، بصوا صغير وجميل جدا ومليان ميه وتحفه قوي على فكره. يبقى ال4 كيلو برتقال هنحط عليهم كيلو من الجزر. بصوا بقى، اول خطوه هنعملها، ودي الخطوه اللي احنا بنقول طريقه كويسه جدا وبنفضلها وبعملها على طول وبعتمدها. بعد ما كنت بسلق الجزر وبعد كده برجع اعصره مع البرتقال، لا انا المره دي مش هسلق الجزر خالص. انا جبت الجزر بتاعي بالشكل ده وغسلته وهقشره كده بالمقشره بتاعه البطاطس، او تكحتيه كده بالسكينه عادي اللي يريحك، بس انا استسهلت الصراحه. فانا ايه، هقشره كده بالمقشره بتاعه البطاطس، هقشر كميه الجزر كلها. وهنشوف الخطوة اللي بعد كده ايه. عايزة اقول لكم الطريقة بتاعت النهاردة دي جميلة جدا وسهلة وبسيطة ومش متعبة خالص، وبتخلي العصير بتاعك طعمه جميل جدا كأنك لسه عصراه دلوقتي حالا فريش، وطعمه بيفضل ثابت. لما كنا بنسلق الجزر وبنعصره على البرتقان، كان الجزر تحسي بعد كده لما بتسيبي عصير البرتقان فترة في التلاجة، في رف التلاجة، بتحسي ان هو زي خمر كده او طعمه لسع. ليه؟ علشان الجزر كان مسلوق. فانا اكتشفت الموضوع دوت بالصدفة، وقلت هجرب وهشوف، لو لقيته كويس معايا هعمل الخطوة دي. فانا قررت ان انا اعمله كده، هجيب الجزر بتاعي وهبشره بالمبشرة بالناحية الناعمة دي. هبشر بقى كل كمية الجزر بالشكل ده لحد لما اخلص كيلو جزر. بصوا بالناحية الناعمة دي. ولو انت عايزة تعمليه في الكبة بس بالمبشرة اللي زي كده اللي في الكبة، اعمليه، بس علشان الكبة تخليهولك طالع مشرشر كده، عشان لما احنا لسه هنضربه تاني في الخلاط. فاهميني؟ ابشري بقى كمية الجزر كلها بنفس الطريقة. اخر حتة بقى في الجزراية دي كده، بصوا كلنا عارفين بتروح فين، بناكلها على طول. هنبشر بقى باقي كمية الجزر. صباحكم هنا وسعادة، ويومكم كله زي الفل، وابتسامة سعيدة، ويوم كله خير وبركة ان شاء الله. انا بسجل لكم الفيديو دوت، احنا دلوقتي الساعة 8 الصبح، بسجله لكم بدري كده قبل ما انزل المحل علشان خاطر ابعته لكم وتستفيدوا من الطريقة بتاعتي. واعذروني ان انا اتأخرت عليكم في الفيديوهات، كنت مشغولة جدا. بنجهز للموسم، كل سنة وانتم طيبين. أعاده الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات. اهو بصوا بالشكل ده كده. نكمل بقى باقي الكمية بنفس الطريقة اهو. حبايب قلبي الطريقة دي جميلة جدا، جربيها، هتعجبك ان شاء الله. ولو عجبتك اضغطيلي لايك، واللي اول مرة يشوف القناة يشترك ويفعل زر الجرس فضلا وليس امرا، علشان توصلوا اشعارات بكل فيديو جديد بننزله. اللايك يا حبايب قلبي، اللايك بيدعم الفيديو، بيوصله لاكبر عدد من المشاهدين. في ناس هتقولي ما احنا كنا بنقطعه وبنسلقه وبنستسهل وبنخلص في ساعتها، لا.
هتتعبي شوية بس هتاخدي نتيجة احسن وطعم افضل وهتعجبك. خلصت انا بقى كده كمية الجزر، وهنبص بقى نعمل ايه. انا هنا كنت عصرت معاكم البرتقال السنة اللي فاتت لما خزناه، عصرناه بالعصارة الكهربائية. فالمرة دي قلت هعصره بالعصارة دي معاكم علشان اوريكم ان ما فيهاش اي سهولة، وانت واقفة بتتسلي كده وبتتكلمي مع اولادك هتبص تلاقي نفسك خلصتي كمية البرتقال ده. انا بتهيالي عصير البرتقال ده ما خدش في ايدي ربع ساعة. بشر جزر وعصرت البرتقال وما خدش في ايدي وقت خالص. فانا قلت هعمله معاكم بالعصارة العادية اليدوية دي. بصوا حبايب قلبي، لما تيجي تقطعي البرتقانايه تخلي الناحية دي اللي فيها دي كده عند ايدك، وتقطعيها كده من النص علشان لما تيجي تعصريها تبقى سهلة معاكي في العصر. لكن لو قطعتيها عكس هتغلبك ومش هتديكي نتيجة حلوة في العصير. اهو بصوا اهي الناحية دي كده هتقسمي كده البرتقانية نصين، ويبصوا انا هعصر دول معاكم وبعد كده هكمل باقي الكمية مع نفسي. اهو بصوا شايفين السهولة، ما فيهاش اي صعوبة، سهلة جدا. وهم اصلا كمية برتقان بسيطة، يعني انا مش جايبة كمية كبيرة، انا جايبة 4 كيلو وقلت هعمل حبة حبة على قدي علشان كمان الوقت بتاعي ما يسمحش ان انا اجيب قفص كبير واقعد اعمله، هياخد وقت جامد وهيعوز حد يساعدني فيه. لكن لما بعمل كمية بسيطة على قدي بتخلص وبجيب تاني وبعمل تاني. فاهمني؟ يعني ما تقليش عليك علشان خاطر تبقى عندك وقت لأولادك، وقت تعملي فيه حاجة تاني. فاهمني؟ اهو كده حاجة سهلة عملناه بكل سهولة، ما خدش في ايدينا وقت خالص. بصوا اهو هجيب بقى شفشق الخلاط وهنزل بقى بكمية البرتقال اللي انا عصرتها بالشكل ده. هعصر بقى مرة كمان وهنرجع نشوف الخطوة التانية هنعمل فيها ايه. عصرت كمية تاني وهنزل برضو بيها في شفشق الخلاط. معايا بقى الجزر بتاعي، هنزل بكمية الجزر المناسبة لكمية البرتقان اللي في الشفشق. ولو انت بتحبي البرتقان كتير قللي كمية الجزر، بتحبي الاتنين قد بعض زيي فانتي هتحطي كمية الجزر قد كمية البرتقان. بس انا كده حطيت كمية الجزر المناسبة لكمية البرتقان. احط كمية السكر بتاعتي اللي انا بحطها، ولو انتي مش عايزة تحطي سكر خالص وعايزة تحطيه لما تيجي تطلعيه من الفريزر على التقديم على طول مفيش مشاكل. انا بحب احط السكر واسكره بحيث ان انا اطلع كيس البرتقان او الازازة بتاعة العصير جاهزة على طول. هفرمه دلوقتي وهنصفيه ونرجع ونشوف النتيجة مع بعض. وحبايب قلب انا كده خلاص خلصت كمية البرتقان، عصرته وصفيته وحطيت له كمية السكر اللي هو محتاجها ونزلت بيه كده في الازايز. وعايزه اقول لكم فكره الازايز دي هايله، احسن من الكيس مليون مره. كنت دايما اعمل عصير البرتقال في الكيس واحطهم فوق بعض واجي اطلع الاقي الكيس مخروم او مفرقع في الفريزر وملزق كل الاكياس مع بعض. ففكرت في فكره الازايز دي وكانت فكره هايله جدا. ودلوقتي انا بعمل عصير الفراوله وبعمل عصير البرتقال والمانجا وكله بنفس الطريقه دي. بس السنه دي عشان ما كانش عندي ازايز متوفره كتير فما عصرتش المانجا وسبتها زي ما احنا ما خزناها مع بعض في الفيديو اللي فات. يا رب النهارده الفيديو يكون عجبكم وطريقتي تكون عجبتكم. لو عجبتكم اضغطوا لنا لايك وشير وسبسكرايب للقناه. شوفوا كده بصوا حاجه كده فاخر من الاخر، تحفه طعم ولون ما اقولكوش، حاجه كده جميله جدا. وكفايه ان هو عصير طبيعي وفريش وانت عصراه في قلب بيتك وبتقدمي حاجه جميله جدا لولادك. يا رب النهارده الفيديو يكون عجبكم وطريقتي تكون عجبتكم. لو عجبتكم طريقتي النهارده اضغطوا لنا لايك وشير وسبسكرايب للقناه. لاول مره يشوف قناتي يشترك ويفعل زر الجرس علشان يوصلوا اشعار بكل فيديو جديد بننزله. استودعكم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.